معناها يلزمك باش تغني في عرس باش تعيش. زيد غرسه مستحق يغني في العرس باش طبعا، ما بيني انا ندز فيه بالركبه، ماني عايش كيما العباد الكل. فهمتني؟ وانا فما كلمة ما عجبتنيش قالت مؤخرا، على كلمة قالوا على واحد، كلمة قالوا عرابني. يا اخي حبيت ننجد انا، يا اخي فما فنان ماهوش عرابني؟ شنو هي عرابني؟ يا اخي العرابني ياخذ فلوس ويسرق العباد، ما مهنه. انا كما جيتش عرابني نخدم في العرابن واتشرف بان اكون عرابني او نقولها عرابني، الناس كلهم كل الناس كل تعربن. عرابني نخدم العروسات باش نعيشك الصغار نتاعي. اما تخدم بقلبك. انا كي نمشي العرس عبارة ماشي للكرتاج بالضبط، نحترم نفسي ونحترم روحي ونعطيها قوقها وقدرها باش نروح نبدا فرحان، واقل حاجة تمرضني كي ما تعداش بالقدا. هذا هو احنا الواقع هذا نعيشوا فيه. شنو يجي على فنان يقول هذاك عربني؟ عربني شنو؟ يسرق ولا يخطف؟ تنجم انت تكون عربني كيفه. عربني انا نشوف اكبر العازفين اللي عندنا في تونس تخلقوا من رضا القلعي واحنا ماشيين كلهم يخدموا عربني. هذه هي المهنة نتاعنا.